السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في درس جديد من دروس مادة الفرنسية المستوى أولى إعدادي لغة دو فرونسي. إذا إن شاء الله غادي نكملو فين وصلنا. كنا وصلنا في صفحة 90. شفتوها هاهي. désigner quelqu'un ou quelque chose au hasard. هنا قال لك نعينو شخص أو شيء au hasard يعني بصدفة. هنا objectif هما الأهداف. désigner quelqu'un ou quelque chose au hasard. Employer correctement les expressions servant ce but de les adapter à différentes situations. Un vol a été commis dimanche soir dans une entreprise de la ville après avoir interrogé le personnel. Le commissaire Mohsin a su que certains ouvriers avaient vu quelqu'un franchir la barrière. C'était peut-être le voleur, mais ce pourrait être tout simplement un des gardiens. النص الاول قال لكم ان فول ايتي كومي ديمونش سوار، بحال شي واحد كانت تمت واحد السرقه نهار الحد في واحد الشركه في المدينه. من بعد ملي بداو كيسولوا هذاك البيرسونيل يعني الشخص، الكوميسير محسن عرف بان المهم اعتذر عن هذا الضجيج لان هذه العشرة الصباح كندير لكم الفيديو وراكم عارفين الدار كيف يقوا هكا داكشي علاش. المهم نكملوا. قال لكم الكوميسير محسن عرف بان شي خدامه تماك شافوا شي واحد داز من لاباغيغ بحال تنقولوا هذيك بحال هنا في مارك تنقول لاباغيغ ديال التران، يعني البلاصه من كيدوز التران كيكون واحد الحاجز، بحال واحد الحاجز تقريبا. سيتي بوتيتر فولور، كان تقول بان ممكن يكون شفار، ولكن ممكن يكون بكل بساطه شي واحد من هذوك العساسه. اوكي، هذا النص الاول. النص الثاني تيقول لك une fête a été organisée dans l'usine confection du centre. Le directeur a chargé le chef d'équipe de superviser les préparatifs. Il a ensuite envoyé le chauffeur chercher les boissons et les gâteaux à la pâtisserie Soumeya. قال لك تنظمت واحد الحفله في واحد المصنع اللي هو سميتو كونفيكسيون دي سونتر، والمدير كلف الشيف ديال الفرقه باش يراقب هذيك الحفله، ومن بعد صافت الشيفور باش يمشي يجيب لي بواسون هما المشروبات والحلويات من محلبة او من باتيسري سمية. اوكي، دابا ندوزو لي كيستيون. جو كومبرون. تكست نيميرو 1، تكست نيميرو 2. تكست نيميرو 1. Que s'est-il passé dimanche soir؟ ما الذي حصل يوم الأحد بالمساء؟ Que s'est-il passé dimanche soir؟ أشنو وقع نهار الأحد بالعشية؟ A-t-on des indices précis sur l'identité des voleurs et des témoins؟ واش عندك الهوية، تدقيق ديال الهوية ديال دوك اللصوص والشهود؟ Quelles sont les expressions qui le montrent؟ شنو هما التعابير اللي كيدلوا عليه؟ Texte numéro 2. Que s'est-il passé dans l'usine confection du centre؟ اشنو اللي وقع في l'usine confection du centre؟ Qui a été chargé de superviser le préparatif؟ وشكون اللي تكلف انه يراقب هذيك الحفلة؟ كي يطالي شيرشي لي بواسون اي لي غاتو، شكون اللي مشى يجيب المشروبات والحلويات؟ اسئله باسلين بزاف. اوكي، ندوزو لي ريبونس. صفحة 90. Je comprends. Dimanche soir, un vol a été commis dans une entreprise de la ville. Non, on n'a aucun indice précis sur l'identité des voleurs et des témoins. يعني ما عندنا حتى شي هوية مضبوطة أو بالتدقيق على دوك اللصوص أو الشهود. Les expressions que le montrent sont certains ouvriers avaient vu quelqu'un franchir la barrière. C'était peut-être le voleur. Donc التعبير اللي كيدل هو أن بعض الخدامة أو بعض العمال شافوا شي واحد داز من هذيك لاباريير وقالوا ممكن يكون شفار، ما متأكدينش. السؤال الثاني. Dans l'usine, elles avaient une fête. في l'usine كانت واحد الحفلة. C'est le chef d'équipe qui a été chargé. هذاك الشيف ديال الفرقة هو اللي كان مكلف انه يراقب هذاك البريباراتيف ديك الحفلة. و c'est le chauffeur qui est allé chercher les boissons et les gâteaux. الشيفور هو اللي مشى جاب المشروبات والحلويات. داكور.
دابا غادي ندوزو للجو، ندوزو بعدا القاعدة. Pour désigner une personne ou une chose d'une manière précise, on emploie les démonstratifs, adjectifs ou pronoms, ou les présentatifs. Exemple, cet homme est notre voisin. Celui-ci est étranger au quartier. هاد الدرس هذا غادي نخدمو لكم في هاد الصفحة هادي. هاد الصفحة هادي واحد الدرس مهم وزوين بزاف في لونغي غرامير اللغة الفرنسية، هو من قواعد اللغة الفرنسية هو هذا. كاين في الصفحة 96 تقريبا. لا الفيديو اللي ضرب لي 1000 مشاهدة بحال اللي البارح غادي نحط هاد الصفحة هادي. هاد الدرس هذا زوين ومهم بزاف ديال لادجيكتيف بوزيتيف و لادجيكتيف ديمونستراتيف، الاسماء الموصولة واسماء الاشارة. داكوغ، هو درس زوين وصراحة سهل. اوكي، قالك باش نحددو واحد الشخص ولا شي حاجة كنستعملو واحد الاداة اللي هي بالتدقيق، اللي هما لي ديمونستراتيف ادجيكتيف. مثلا تنقولو سي توم اي نوتر فوازان، هذا الرجل سي توم اي نوتر فوازان هو جارنا. سلوي سي، هذا الاخير او هذا هو غريب في حينا. هنا قلنا سي توم حددنا بان شي واحد. فاش قلنا سي توم يعني راه داك الشخص، انا كنهضر على داك الشخص، يعني نتوما غادي تكونوا عارفينه، فهمتوني؟ هنا باش كنحددو شي واحد ولا شي حاجه. Quand on ne peut pas désigner une personne ou une chose d'une manière précise, on utilise des expressions comme peut-être, certain, quelqu'un, pas mais, etc. سهلة القاعدة. ملي كنبغيو نحددو شي واحد كنديرو لي زادجيكتيف بوزيتيف ولا ديمونستراتيف. سي طون، هذا الرجل، هذا الولد، هذه الفتاة، هؤلاء الاشخاص. كنحددو الناس. فاش كنبغيو ما كنحددو شي واحد تنقول بوتيتر ممكن، سيغتان تقريبا، كيلكان باغمي تقريبا شي واحد من هادوك. بحال كتقول لي مثلا جي مثلا كنت كتفرج شي ماتش تقول لي شكون اللي يربح، نقول لك ايوا من المحتمل ربحت واحد الفرقه ولا ممكن ربحت شي فرقه، انا ما عارفش. ولكن ملي نقول لك سي زيكيب سون غاني كتعرف بان ديك الفرقه بالضبط هما اللي ربحوا. فهمتيني؟ قاعده سهله، مكاينش شي حاجه صعيبه. On désigne alors la personne ou la chose au hasard. Depuis je m'entraîne, recouper et relier les énoncés aux situations de communication qui convient. ديما فاش كيعطيوكم على الطابلو في انونسي سيتوياسيون، راه الطابلو ساهل، راه ناس سيتوياسيون شكون اللي يهضر مع من، وهنا الجمل ممكن من لنا نجبدو هذا بلا ما تقراو الدرس، هذا ساهل. اوكي، هنا غوكوبي نعاود نقلو اي غولي لي زينونسي سلبي سام لي زينونسي اليوم هادو والسيتوياسيون وضعيات ديال الكومونيكاسيون اللي مناسبين لهم. N'est-ce pas quelqu'un de Rabat qui a eu le premier prix des Olympiades? C'est peut-être l'un de vous qui a mangé le gâteau que j'avais laissé dans le réfrigérateur. Certains parmi vous n'ont pas fait leur devoir. Ne serait-ce pas par hasard la rue de la distance? Nombreux sont les gens qui polluent l'environnement. Donc الجملة اللي كتقول لك واش كاين شي واحد اللي يعني كان عنده الثمن ديال الاولمبياد ديال الغابه، بحال شي واحد مشى لشي مسابقه شي حاجه تقريبا، فهمتي شنو بغا يقصدو؟ ولا نقول لك راه شي واحد هو اللي كلا الكاطو اللي خديت انا في الثلاجه ولا في الفريغو. هنا قال لك شي وحدين ما داروش التمارين. هنا نسوغي با بازار لا غي، ممكن تكون هذيك الزنقه ديال ريزيستانس. وهنا قال لك بزاف ديال الناس اللي كيلوتو المحيط. دابا هنا سيتوياسيون ان توريست ان باسون، واحد السائح لواحد الممر. وكاين هنا ان élève à son camarade، واحد التلميذ للصديق ديالو. ان défenseur de la nature lors d'un interview، واحد كيدافع على الطبيعة في دون انترفيو في واحد اللقاء صحفي. une mère à ses enfants، واحد الام لبناتها. لو بروفيسور زيليف، واحد الاستاذ التلاميذ ديالو. داكوغ، هنا راه شرحتهم لكم واحد الحاجه اللي بنقول لكم، راه ديما ما كنكتبش الجمل، فهمتوني؟ خصكم تردوا معايا بهادو كنشرحهم لكم. مثلا واحد جوج 4 3 5، ديما كنقول لكم هادو، ديما كنشرحهم لكم. الا خديت اخويا راه ماشي نتا جليجه عرفتي جليجه ليه. الجمله الاولى تمشي للجمله الثانيه، شفتوا؟ ها هي الجمله الاولى تمشي الجمله الثانيه، والجمله الثانيه تمشي الجمله الرابعه. ها الجمله الثانيه تمشي الجمله الرابعه. الجمله الثالثه تمشي الجمله الخامسه. الجمله الثالثه تمشي الجمله الخامسه. والجمله الرابعه تمشي الجمله الاولى. والجمله الرابعه تمشي الجمله الاولى.
والجملة الخامسة تمشي الجملة الثالثة. داكوغ باينين واضحين صافي. ما يقول شي واحد لا ما عرفتش هادو كل شي حاجة. دابا غادي ندوزو الجو ديفلوب. Utilise les expressions suivantes dans des énoncés correspondant aux situations données. Par hasard, peut-être, ne serait pas l'un parmi vous certain. قال لك نستعمل التعابير utilize هي استعمل les expressions suivantes التعابير التالية والآتية dans des énoncés هما بحالاتو يعني في جمل aux situations données اللي عندهم واحد العلاقة بالسيتياسيون. par hasard بصدفة peut-être تقريبا ne serait pas يعني ماشي يكون l'un parmi vous شي واحد منكم certain تقريبا. اوكي هنا لي سيتياسيون هادو هما عاطينا لي سيتياسيون وعاطينا دونك هادو غادي نستعملو في هاد لي سيتياسيون. داكوغ الجملة الأولى قالك ان élève à son camarade. واحد تلميذ هضر مع صاحب ممكن يقول لي اي حاجة فهمتيني. يعني هادو ديما كنقول لكم هادو عاوتاني بحال اجوبه متعدده الاختيار اي جواب درتي من عندك راه صحيح. هنا ممكن يقول شي واحد صاحبو واش مشيتيش الدفتر واش مشيتيش الكتاب واش ما خرجتيش شي حاجه. انا نعطيكم مثال. un élève à son camarade j'ai perdu mon cartable tu ne l'aurais pas trouvé par hasard. واحد التلميذ قال صاحبو انا تضرت ليا المحفظه ديالي واش ما لقيتيهاش بصدفه. انت تقدر تنوع مثلا وتجي ودير ان élève à son camarade j'ai perdu هنا مون كارطابل دير مطخوس ولا مون كرايون ستيلو وتكتب الجمله كلها تلنا صافي فهمتوني. نمشيو للجمله الثانيه. ان بير سي زونفون واحد الاب قال لولاد شنو قال لهم سيت ايتي نو زيرون بوتيتر اون فاكونس غابا يعني هاد الصيف ممكن من المحتمل نمشيو في العطله للرباط. انت تقدر دير ان بير سي زونفون سيت ايتي نو زيرون بوتيتر اون فاكونس اما كايش اصفرو اول ذات اتاذا امكناس افاس خنيفره صحراء الى اخره فهمتوني. ولا تقدر هنا حنا درنا سيت ايتي انت دير ايفير في الربيع ولا البرانطون الى اخره. داكوغ هنا ان بروفيسور ا سي élèves l'un parmi vous a fait un bruit. واحد الاستاذ قال التلاميذ ديالو قال لهم شي واحد فيكم كيدير صداع. l'un parmi vous واحد منكم l'un parmi vous a fait un bruit يقوم بالضجيج او يعمل ما عنديش من العربي بزاف. المهم هنا غادي نمشيو الصفحه 91. écoutez s'exprimer on sait وأعبر. Décrire objectivement un personnage, choisir des signes distinctifs pour faire un portrait. Jouer au jeu du portrait. Choisir un personnage célèbre. تختار واحد الشخصية اللي مشهورة. Tes camarades te poseront des questions sur le personnage pour découvrir son identité. الأصدقاء ديالك والزملاء ديالك سيقومون بطرح بعض الأسئلة على الشخصية التي أنت اخترتها وسيقومون بتعيين من هذه الشخصية. Okay. Vous pouvez faire le même exercice en essayant de décrire un camarade de classe, un enseignant de l'établissement. ممكن ديروا نفس التمرين وتكتبوا شي صديق من القسم أو شي معلم أو شي أستاذ إلى آخره. Les règles du jeu. قواعد اللعبة. Les questions devront porter uniquement sur l'apparence. أسئلة فقط غادي يكونوا على المظهر. Le visage, le corps, les vêtements, la coiffure. Tu ne dois répondre que par oui. يعني هنا الأستاذ في القسم غادي يجمعكم مجموعات جوج ولا ثلاثة ولا أربعة على حسب وينوض واحد غادي يكتب شي واحد الوصف ديال شي شخصية ممكن يكون رسوم أو أفلام أو قصص أو رواية أي شخصية ولا يجبدها كاع من الانترنت ماشي مشكل وتنوض وتقرا في الجروب قدام الجروب. من بعد يبدا صحابك يسولك انا يقولوا لك واش وجهه طويل وجهه سمر وجهه بيض انت تبقى تجاوب بوي ولا نو تبقى تجاوب ولا نعم تطيح فيه. يعني مثلا نقول لهم اليوم ما شاء الله راه غادي نهضر لكم على واحد الرسوم اللي مشهورين بزاف ها شكون ها كيفاش دايروا تبدا توصف بلا ما تقول سميتو فهمتوني بلا ما دير سميتو تبدا توصفو ها كيفاش داير كيلبس سروال كيلبس بنطلون شوميز هو اخضر في اللون ابيض غليظ صحيح وتبقاو الاصدقاء ديالك كيسولوك انت كتجاوب وي ولا نو ومن بعد خصهم يجيو في ديك الشخصيه. انا خديت واحد من الانترنت سميتو اوبيليكس راكم كتعرفوا القصه ديال استريكس اوبيليكس هما رسوم كملوا. هنا شوازي ان كاماراد سون لو ديزيني في سون بورتري فيزيك. تختار شي واحد من الاصدقاء ديالك بلا ما تعينوا هذا السؤال هذا وحاول توصفه.
La classe doit le reconnaître à partir des traits distinctifs que tu donnes. Si la classe n'arrive pas à le connaître, donne encore plus de précision jusqu'à ce qu'il y arrive. Tu peux procéder de la même façon, sous la forme d'un jeu de devinette, avec le portrait de personnages célèbres, vedettes du cinéma, de la chanson, champions sportifs, en politique, etc. اشنو قال لكم هنا؟ حتى هذا راه ساهل. قال لكم تختار شي واحد انت او انت تختار شي واحد من القسم، شي صديق ديالك او صديقه، وغادي تحاول تصفو بلا ما تبين على من كتهضر، وكاع التلاميذ اللي تيقرا معاك والتلميذات او الاستاذ غادي يحاولوا يشوفوا شكون هذاك. يعني مثلا غادي تهضر ان شي واحد كيكذب بوحدو، مثلا ما كيضحكش ما كيهضرش كيقص اللور من تابس كوتي عصبي، غادي تلقى صحابك ولا التلاميذ ديالك التلميذات كيبداو كيقلبوا هذاك فلان لا هذاك لا هذاك تيجيو فيه. داكو هذا بحال الجو لعبه غير هي خصكم تعرفوا اللي تكتشف الاوصاف بزاف اللي تبداو تستعملوا. Devine quels sont les personnages ci-dessous et dis à quoi tu les as reconnus. هاد التمرين ما خدمتوش ولكن هو ساهل ماشي شي حاجه صعيبه. هادو رسوم متحركه، يعني يلاه عرفت هاد استريكس اوبيليكس، هذا السنفور هادي قالوا لي في الجروب الواتساب، ولكن انا هادو ما عرفتهمش. هذا كوبوي لا ما عرفت عندي، هذا ما عرفتش ماشي ما عرفتش ما عقلش الاسم. هادو رسوم اللي كيتفرجوا في الرسوم غادي يعرفوا هادو. هاد مثلا عرفوا بالعربيه تمشي لجوجل ودير تراديكسيون الترجمه واش تكتب سميتو يطلعوا لك بالفرنسي. داكوغ وغادي تكتبوه. هادوك انا ما عرفتهمش حيت ما عنديش مع رسوم بصراحه. غنكتب لكم النص. اوبيليكس بحال دابا مثلا انت غادي تكتب النص ديال اوبيليكس وتخطي بحال هكا بصبعك ولا بيديك وتنوض وتقرا على صحابك وهما غادي يبداو تشرح لهم النص، هما يبداو يشوفوا شكون هذاك الشخصيه اللي كتبتي واش رسوم ولا افلام ولا شخصيه مغربيه ولا ممثل الى اخره. داكوغ. اوبيليكس elle est gros, elle a un nez épais, des cheveux longs coiffés en tresse, elle porte la moustache, elle est coiffée d'un casque, elle a toujours un pantalon rayé bleu et blanc soutenu par une large ceinture verte, elle est toujours torse vu. المهم انا كتبت لكم اوبيليكس راه ما كاينش اللي ما عرفوش، مواصفات ليه هو هذاك راه هو اللي كاين. داكور. دابا نمشيو ندوزو الصفحه هادي 90 91 ونمشيو ندوزو الصفحه 92. Écrire objectif, décrire objectivement un personnage, construire un portrait physique. Faire des portraits. هنا عندنا جوج تصاور. هنا قال لكم observe la première image que représente-t-elle. يمكن هاد الصفحة درتها في لا مدرتهاش في يوتيوب. observe la première image que représente-t-elle. شوفوا الصورة الأولى شنو كتقدم لكم. rédige un texte dans lequel tu fais le portrait du personnage représenté. اكتب واحد النص أو حرر النص dans lequel الذي ستقوم بوصف هذا الشخص tu fais le portrait du personnage représenté. On observe la deuxième image ديال هاد البنت et compare à la première تقارنها مع الأولى. Que remarques-tu ماذا تلاحظ؟ rédige un texte dans lequel tu feras une comparaison. تكتب واحد النص اللي غدير فيه مقارنة entre les deux personnages représentés. خرجوا السؤال الأول. بلاتي حتى انا بديت من هادو عقلو انا بديت من هادو درت لهادو عاد هادو ماشي شي واحد يجي يخربقها ملاش بديت انا من لي كيستيون هما اللي عندي هنا شفتوهم، يعني بديت من هادو ودرت لهادو ودرت لهادو. قراو النص نشرحهم. Des cheveux noirs, de grands yeux, un sourire aux lèvres, des dents blanches. Voilà Abdallah. Elle est forte. Regardez ses bras et ses jambes. Voyez aussi ses longues mains et ses pieds. Quel âge lui-dans vous? Peut-être 11 ans. Elle est bien habillée, elle porte une veste en bon tissu, elle porte une chemise blanche, des pantalons bleus, des chaussettes blanches, des souliers noirs et propres. قال لك عنده دي شيفو نوار شعرو كحل، عنده شعرو كحل وعينيه كبار وعنده واحد الابتسامة ديالو في الشنايف ديالو. دي دون بلون لسانو بيضين، يعني هداك غادي يكون عبد الله. هذا عبد الله هو صحيح لي فوق. شوفوا يديه ورجليه، شوفوا يديه شحال طويله سي لونغ ما اي سي بي. شحال تعطيو في العمر؟ غادي يكون في عمرو 11 عام. لابس مزيان نقي بوغوس. ال بورت اون فيست اون بون تيسو، لابس واحد الفيستا اللي مخيطه مزيان. ال بورت اون شوميز بلونش، واحد الشوميزه اللي هي بلونش. لي بونطالون بلو، سروال زرق، دي شوسيت بلونش يعني تقاصر بيضين، دي سولي نوار، السيوره كحلين بروبر نضافين. اوكي هادشي اللي كاين.
دابا غادي ندوزو، نتمنى ما يتطفاش الفيديو، التليفون قرب يتطفى. ندوزو على لي كيسيون، نحاول نسربي. دو كوا بارل-t-on dans le texte ci-dessous؟ علاش كنهضرو في هذا النص هذا؟ sur quoi porte la description dans chacun des paragraphes؟ اشنو الوصف اللي كنا كنهضروا عليه في هذه الفقرات؟ relève les caractéristiques du personnage، نجبدو مواصفات les caractéristiques du personnage ديال الشخصيه. ندوزو لي ريبونس. Dans le texte ci-dessous on parle d'un certain عبدالله. في هذا النص هذا كنهضروا على شي واحد اللي سميتو عبد الله، حنا ما عرفناش. on parle d'un certain عبدالله، certain الدرس اللي قرينا قبل. La description porte sur son physique. Premier paragraphe. الفقرة الأولى هضرنا على الهيئة ديالو، فيزيك كيفاش داير. ولا description porte sur son âge. الفقرة الثانية هضرنا على العمر. Deuxième paragraphe. هي الفقرة الثانية، premier paragraphe. La description porte sur ses vêtements. الفقرة الثالثة هضرنا على حوايجو. Troisième paragraphe. هاهما الفقرات، تقول لي فين هما الفقرات؟ هاهما الفقرات. ها الأولى من هنا حتى لهنا، والثانية من هنا حتى لهنا، والثالثة من هنا حتى لهنا. داكوغ؟ اوكي نكملو. السؤال الثالث، لي كاركتيرستيك دي بيرسوناج، خصائص الشخصية. إلي غران، أنه غران، فور، سوريون، إلي بيان أبيي، إكسيتيرا. هادو رجبتو معايا من النص. بعد نمشيو أدغوات على اليمين، هادي ما تكتبوهاش، بلا نبدا نقل. هاد أدغوات على اليمين هادي كتبتها باش نميز الأسئلة فين كاين. دابا عاد ندوزو الأسئلة اللي قلت لكم هنا اليوم هادو. داكوغ؟ Le garçon est grand, elle est beau, elle a les cheveux châtains et courts, un visage rond et fin, un grand front, de petits yeux malicieux. Elle est souriante, elle doit avoir environ 13 ans. Elle est bien habillée et ses vêtements ne sont ceux qu'un garçon porte pour tous les jours. Elle a une veste et un pantalon bleu, mais le bleu de la veste est plus foncé que celui du pantalon. Elle a une chemise blanche et une cravate rouge. Elle doit être sportif puisqu'il s'appuie sur un skateboard. دونك هنا كنهضروا عليه هو، وصفناه قلنا بانه هو زوين، عنده شعر شاطان، شتو كيفاش داير، ما عرفتش انا هاد النوع ديال الشعر. يكون شعره قصير وجهه مدور ورقيوق، كيبان صحيح عامر، دو بوتي ديو، عيني صغارين، مبتسم، تقريبا تقدر تكون عنده هذيك 13 عام، لابس مزيان، نقي، حوايجو نقيين، عنده واحد الفيستا وعنده واحد السروال ازرق، كتر من الفيستا اللي تيزرق. عنده واحد شوميز بلونش، عنده واحد كرافات غوج، كرافطه حمراء، وغالبا غادي يكون انه سبورتيف رياضي، لحقاش كيلعب سكيت بورد. سكيت بورد نوع ديال الرياضه، رياضه التزلج بحال هاد كتسمى سكيت بورد. اوكي، هادشي اللي كاين هنا. بغيتو تكتبوا هادشي كتبوه، بغيتو تختصروا اختصروا، بغيتو تاخذوا جمله وجوج تبدلوهم. انا درت هنا كور قصار، ولكن من احسن ما لان غيرت هادشي غادي يكون 80 خطا، ما خصكم توصفوا كما هو. دونك نقضوا شي جمل، كتبوا شي حاجه، بدلوا شي حاجه. داكوغ. السؤال الثاني قال لي كنهضروا على هاد البنت هادي، شتو؟ Cette fille est belle, elle est blonde, contrairement au garçon qui a des cheveux courts. Elle a des cheveux longs, mais elle a comme lui. هنا فاش درنا contrairement بالتضاد، لان قال لك حنا نصفهم، هضرت عليهم بجوجهم، هضرت عليه هو وهضرت عليها هي، ودرت الفرق اللي بيناتهم في الشعر، في اللباس الى اخره. هنا دخلت كلمه contrairement بالتضاد، يعني هذيك ضد هذيك. Elle a des cheveux longs, mais elle a comme lui un visage fin et un grand front. Toujours comme lui, elle est souriante, elle semble plus âgée que le garçon et doit avoir 15 ans, contrairement à garçon. Elle porte des vêtements de tous les jours, un pullover rose, un pantalon blanc. Elle est chaussée de basket. Ok, donc هنا غادي نشرحو. قلت لكم البنت كتبان زوينه وشقراء، يعني بيضاء، ضد يعني تضاد ديال الدري الاخر اللي هو عنده شعره قصير، هي عندها شعرها طويل وداير بحالو. هي عندها وجه صغير وواحد الجبهه كبيره.
وديما دايره بحالو، حتى هي مبتسمه وكتبان بحال شويه كبيره عليه في العمر، تقدر تكون عندها ديك 15 عام. كتلبس حوايج اللي لابسه حوايج ديما المهم عندها واحد الحوايج ديما كتلبسهم من الايام. عندها واحد بولوفر غوز، ها هو كتشوفو بولوفر غوز. عندها واحد سروال بيض ودوك الشوسي ديال الباسكيت، كرة السلة. داكوغ، هادشي اللي كاين هنا. دابا غادي ندوزو لهنا. Sur le modèle du texte précédent et en respectant l'ordre dans lequel sont données les informations, rédige un texte où tu présenteras بدر. قال لك من خلال هذا الموديل اللي شفناه هنا واحترم الترتيب ديال الوصف ديال المعلومات، حاول تحرر ولا تكتب واحد النص اللي كتقدم فيه بدر. هاد المشيشه جيت عاوتاني اشنو بلاتي نسالي راه كنصور. هايدي من حدايا سمعتوني المشيشه هادي كتسطاني في هاد الصباح. بدر est un jeune marocain. بدر هو واحد الشاب مغربي اللي عنده 18 عام. elle est plutôt grand, elle est brun، هو اسمر. c'est un sportif، هو رياضي. elle joue au tennis، كيلعب التنس وكرة القدم. elle fait des études commerciales، وكيدير التجارة، دراسات التجارة. هنا قال لكم cette description ne renseigne-t-elle suffisamment بدر. واش هاد الوصف كيهضر فقط على بدر؟ شنو كتلاحظ؟ شنو الناقص؟ كومون كتيل complète le portrait par d'autres. مشكلة هادي، اش دي الارض؟ خلينا نصورو. حيدي ايوا صافي. مشكلة هادي. لا تشكيله بهاد المشا هادي كنلقى ما ديرش عندي انا. كومبليت لو بورتري با دوطخ انديكاسيون، نكملو هادوك الوصف بحوايج واحد اخرين. بوي في لو بورتري دو فاتين، بان نهضرو على فاتين، واحد البنت لا سور جيميل، يعني التوأم ديال بدر. اون دي كي لي غوسامبل كوم دو غوش، يعني كتبان لي بحال قطره الماء. دونك هنا ما عطاونش حوايج على بدر، حنا غادي نكملو من عندنا ونهضرو على البنت. اوكي. بدر est un jeune Marocain, elle est plutôt grande, elle est brun, elle a 18 ans. Elle est toujours bien habillée, elle porte souvent un blouson de cuir noir, une chemise blanche, un jean bleu clair, des chaussettes blanches et des baskets noires. C'est un sportif, elle joue au tennis et au football et fait des études commerciales. دونك قال لكم بدر هو واحد الشاب مغربي اللي كبير شويه واسمر، يعني سمير، وعنده 18 عام ولابس نقي، وديما كتكون عنده واحد البلوزه ديال الجلد كحل، كان واحد الشميز بيضاء وواحد جين ازرق واضح ناصع، وتكون عنده الشوسيت بلانش. هو رياضي، كيلعب تنس، كيلعب كرة القدم، و في دي زيتيد كوميرسيال، وكيدير التجارة، دراسة التجارة. اوكي. دونك بحال هذا تقدروا نتوما تغيروا، بحال هما عطاوكم اختيار تغيروا، تزيدوا شي حاجه، تنقصوا شي حاجه. داكوغ. هنا غادي نهضروا على فاتين. اليوم قال لك هضر على فاتين حتى هي كتشبه لي. فاتين est une jeune fille marocaine, c'est la sœur jumelle de Badr. Elle lui ressemble comme deux gouttes d'eau. Elle est plutôt grande, elle est brune, elle a 18 ans, elle est toujours bien habillée, elle a les mêmes goûts que son frère. Elle porte souvent un blouson de cuir, un chemisier blanc, un jean bleu clair, des chaussettes blanches et des baskets noires. C'est une sportive. Elle joue au football. قال لكم فاتني هو واحد البنت اللي زوينه ومغربيه، هي التوأم ديال بدر، كتشبه ليه بزاف ديال الحوايج بحال قطره الماء. حتى هي كبيره، وحتى هي سميمره، حتى هي عندها 18 عام، حتى هي لابسه مزيان ونقيه، عندها نفس الذوق ديال خوها. ديما كتلبس واحد البلوز من الكوير، واحد الشميز بلون، واحد تا جين يعني بلو كلير، وعندها دي شوسيت بلانش، وحتى هي رياضيه كتلعب كرة القدم. اوكي. المهم هنا سايت معكم الوراقي. الى هذا الفيديو هذا وصل 1000 مشاهده، غادي ندير لكم الصفاحه ديال 94 95 الفوق. القاكم في فيديو جديد ان شاء الله. ولا خصاتكم شي حاجه دوزو عندي الواتساب الجروب.